السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. اليوم غادي نحضر معكم واحد الطريقة ديال الدنجال سهلة للتحضير. غادي نحتاج فيها 3 دنجالات، 4 الحبات ديال مطيشه، 4 دروس ديال الثومه، و3 الفلفلات، جوج خضر وواحدة حمراء. مطيشه غادي نحكها في الحكاكه الغليظة، الفلفله déjà شويتها ودرتها في بلاستيك، الثومه حتى هي غادي نحكها. في العطريه غادي نحتاج كمون وبابريكا والملحه وزيت الزيتون. donc غادي ندير زيت الزيتون مع الملحة والثومه والمطيشه تشحر. الدنجال عندي قطعته مربعات صغار، الفلفله ملي تشوات قطعتها مربعات صغار. صافي كان ملي كتشحر داك المطيشه كنرمي الدنجال وكنرمي البابريكا والكمون، نخلي كلشي كيتشحر على خاطرو. من بعد كنزيد عليه ديك الفلفله اللي شويت وقطعتها طريفات صغار، فلفله خضراء وحمراء. صافي من بعد كنحطو في الطبسيل، كندير فوق منه شوية زيت الزيتون وبالصحه والراحة.